يا شديد البطش يا منتقم يا قهار، يا سميع يا جبار. اللهم عليك ببني صهيون فإنهم لا يعجزونك. اللهم زلزلهم ودمرهم، اللهم قتلهم شر مقتل، اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم، اللهم شرد بهم كل تشريد، اللهم اسلبهم العافية كما سلبوها إخواننا، اللهم احرق قلوبهم كما حرقوا أطفالنا، اللهم ألهب أجسادهم نارا، لا تبقي لهم ملجأ ولا دارا، وزدهم عذابا وخسارا.